يا رب اجعلني قويا عندما لا أجد من يتقاسم معي الوجع. يا رب املأ قلبي صبرا، وصدري شرحا، وعقلي راحة طويلة الأمد. يا رب أوجد لي زاوية أبوح بها، ودعاء يثلج صدري، ويقينا بتيسيرك. يا رب استر عيوبي واغفر ذنوبي، ولا تفجعني بفقد أحد. يا رب اجعلني مقيما للصلاة ومن ذريتي، وفاعلا للخير، واجعلني سببا لفرح الناس وسعادتهم، ولا تضعني في مواقف متعبة، ولا ظروفا سيئة، ولا ظروفا يائسة، واجعلني بإرادتك سبيلا للمساعدة ويدا ممدودة للجميع. السلام عليكم البنات، السلام عليكم الميمات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانين؟ كي دايرة مع الصحه؟ لهلا خطيكم عليا، وشكرا لكم بزاف على الدعوات اللي خليتوا ليا، دعوات ماشي دعوات، سمحوا ليا، الدعوات ديالكم الزوينة اللي خليتوا لي في حقي البارح. والله البنات شنقول لكم، واقفة معايا الحمد لله بيكم، كنتشجع وبيكم ربي كيفاجيها عليا الحمد لله. شوفوا راه غير ملي كيكون القلب مرتاح وراحة البال كاينه، راه هذيك هي كنز الدنيا. والبساطه وتحاولي تقنعي بداك الشيء اللي قسم لك الله، وتعيشي حياتك تستمتعي بها كيف ما بغات تكون، سواء بسيطه، سواء مهم بكل شيء اللي خصك تستمتعي بها، ما تخليش هذا. انا البنات الحمد لله واخا عليا ضغوطات، عليا بزاف ديال الحاجات، الحمد لله كنشجع راسي وكنوض وكنقول خصني نوض، والحياة راه ما مرتاح فيها حتى شي واحد، ما حدنا حنا في الدنيا، وما الله يسمح لينا وصافي، والله يدهينا بالله سبحانه وتعالى، حيت الدنيا راه ما فيها والو، غير ضحك علينا وحنايا غادي نتابعناها، الله يهدينا وصافي. ها نتوما البنات راه بديت معكم الروتين ديالي من مورا العصر. نط الفطور، ناض يونس هوايا معايا، دخل الكوزينة هكايا كيقضي معايا هكا شي شوية، بغا يدير الطاجين ديال الحوت، الحوت اللي كان بقى عليا البارح. صافي انا وجدت غير بطاطا وداكشي، المهم وما عجبوش داكشي اللي درت انايا، ما نكذبش عليكم، وطلع ليا الدم. والله البنات انا عاود لكم اللي كاين وما تضحكوش عليا، وكاع راني خرجت غضبت بحالي، خرجت كاع وغادي نعاود لكم كلشي. صافي يا البنات وجدت الطاجين، قال لي ما كتعرفي ديري والو، هادي جا خايب ماشي هكايا كيديروا، وكي درتي غير مع مطيشه وما ديرش بطاطا. المهم بقى كيغوت عليا. عرفتي شنو درت انايا؟ قلت غنمشي نهز الجلابه ديالي، هزيت جلابتي وهو باقي قلت له صافي انا غنخرج، ما نطيبش، جلست انت طيب. المهم هزيت جلابتي وخارجه، وقلت للايه قولي له راه خارجه، قولي له هيا غاده، قالت له ايا يا غاده، ما ديهاش فيها حاشاكم. كان عندي واحد الطارو ديتو معايا البركاصه، خويتو تما كاينه، وجيت للدار لقيتو باقي في الكوزينة. قلت لها ما قال لكم والو؟ قالوا لي دوزي تجلسي، قالت لي ايه دوزي تجلسي لا بغيتي تجلسي، هو راه ملي مشيتي هو محشي في الكوزينة. المهم انا جيت كملت داكشي اللي بقى، قال لي ديري عقلك. والله لا زعما بغيت ندير على راسي بوعزوز ساعة والو، مبقاتش الكانه البنات والله، ما بقاتش عنده ديك الكانه ديال هكايا يدير الخاطر، ولا هو خص اللي يدير له خاطره. صافي هنايا البنات راه جمعت الماعن كلشي، والحريره ديالي راه دورتها والله الا درتها ايه هاد النهار هذا، ما كانت ما بقاتش، ودرتها ودرت له هوايا داك الطاجين راه هوايا، وكملو هو في الصراحة. شد الحوت وقال لك ديريه لتحت، قلت له انا الحوت راه دغيا كيطيب واخا نديروه من الفوق معليش، قال لك لا ديريه لتحت وعاد ديريه فوق منه ديك بطاطا اللي درتي. هو ما كانش في الصراحة باغي بطاطا، كان باغي هيب مطيشه وبصيله صافي، وهادشي اللي كاين. هنا راه وجدنا العصير ها هوايا، ودرتو انايا في الثلاجة، قلتها تقرب المغرب مع كي راكم عارفين العصير ديال الفريز الماء كيبقى لتحت والفريز كيطلع الفوق، قلتها تقرب المغرب وهو كان خوي في الغراف. صافي هنا درت تميرات، درت الحريره، درت براد ديال اتاي اللي قسم الله البنات. وراكم عارفين حنايا راه هذيك 10 ايام من الاخرى راه كنبقاو نقضيو غير باللي كاين، باللي قسم الله. راكم عارفين كتزير الهلا يزيرها على شي مسلم. الحمد لله بنادم يقضي راه كلين هاد الكرش راه ما كتقرب حتى شي حاجة. الحمد لله وجد كلينا شهيوات، درنا مع مرات دوزناها، ولكن من هاد الايامات الاخرى كنقضيو غير باللي كان. الزميته ديالي والله الا تقريبا خرجت فيها غير انايا البنات، تتعجبني في الصراحة مع اتاي هكايا. صافي هنايا راه ساليت، وجدت ديك الطبيله باش راه عندي البنات غادا نغسل ليهم اليوم. كما قلت لكم لحد ما ساليتش، وما نكذبش عليكم داز عليا هاد السيمانة الحمد لله، الله يجعلها لي من غفر الذنوب يا ربي الحبيب. ما كتعرفيش شنو جايك، ولكن الحمد لله على اي حاجة حنا غادين مع هاد الدنيا. كما كنقول فاش ربي كينزل شي حاجة كينزل الصبر واللطف معاها وحتى اتساع الخاطر. لما جيتيش تسعي خاطرك والله تتمرضي ولا ما عرفت شنو وقع ليك. الحمد لله على اي حاجة. صافي هنايا البنات راه صافي غسلت هذا ال potager عندي مجموع اللي طاحت كنغسلها باش راه قلت لكم عتكون عندي الروينه مورا الفطور، خصني نخوي الكوزينة كاملة، حيت فيما كنبغي ندوش البنات في الدار انا ما كندوش ليهم في السطح، حيت كاينه البرد ونيت السطح عندنا مشروك، وكنيبه كيبغي واحد يدخل هكايا تنبغي نخليه. راكم عارفين مورا الفطور عاد تيكونوا الدراري وداك الشيء. صافي غنغسل ليهم في الكوزينة ونيت على البرد. وصافي يا البنات قلت ما نديهمش للحمام حتى يقرب ان شاء الله العيد ونديهم. راكم عارفين المصاريف وداك الشيء راه ماشي ساهل، كلشي زادوا فيه حتى الحمام زادوا فيه. صافي هنايا البنات راني جمعت ال potager ديالي، غسلت هاد الزويفات واخا راه غنولي نحتاجهم، خويت ديك الشبكة باش نغسل الماعن مورا الفطور. وشكرا لكم والهلا خطاكم عليا، وتبارك الله راه كلشي حادق وكلشي متول. غير حنا كنعطيو لبعضياتنا الطاقة الايجابية. كما قلت لكم هذاك الطاجين هذوك جوج شرنات راه غيبقاو ودارهم من الفوق، ما بغاش يديرهم من التحت حيت فيهم الشوك، باش يحيدهم غير يطيبوا بداك الباخ وصافي ونحيدوهم. هنا صافي راه نغسل هاد البوطه، وخا طيبنا غير ليها غير الحريره والطاجين واتاي، وشوفوا كيفاش ولات. قلت نمسحها باقا ما اذنش المغرب. الشي فاش كتقرب تأذن المغرب كنبقى نزرب. سبحان الله عاد كيجيني داك الحماس ديال الشغل وداكشي، باش من مورا الفطور راكم عارفين كتفطري كتنوضي تصلي العشاء، خصك تصلي العشاء في خاطرك، ما يكونوش داركين كالماعن تيبقاو عيدك ديال الفطور فوق ما نتي ليهم، تتبقى غير شي حاجة خفيفة. وراكم شو دابا راه كلشي يا البنات هاد 10 ايام الاخرى غير كنديبانيو. والله الا شحال من وحده مسكينه كنسمحها هكا، كنكون دايزه كتقول كنقضي هاد 10 ايام دايزه نقضي باللي كان. وصافي يا البنات والحمد لله. صافي يا البنات البوطه ديالي ناضيه، غادا نرجع ليها داك الشيء، حيت ملي كتكون تابعاني شي حاجة هكايا دابا تابعني التدواش للبنات، خصني ضروري نحيد داك الشيء اللي عليا. راكم عارفين فاش كنفطروا كنترخاو. ها نتوما البنات صافي راه ساليت، مسحت هادشي كامل، حيت مع تتقيسي هنا وكتقيسي هنا نقولوا لي عطيها العرا، عطي راسك غير راحة. والله الا البنات ما حد هكا كيبقى ليا الوقت ملي كيقرب تأذن المغرب، بعد النوبة كيحزني الوقت، بعد النوبة كنسالي قبل من الوقت. صافي هنا راه ندير له غير هذاك العصير غير السلوفان شوية ونبدا نحط فوق الطبلة. وئام كانت جات من المدرسة راه صايمه هاد النهار، عرفتي هي جات بطابليتها تلاوحت، حطت المحفظة ديالها صافي ونعسات. انا دابا لي كتفرج فاش دخلت الحوايج هبطتهم من السطح، هادو هما اللي كنت صبنت معاكم البارح، قلت نطويهم نحيدهم هكايا. الحاجة والله ما غلبتي عليها تتغلب عليك، خصك تتبعيها. صافي كنبقى نشوف شنو باقي خاصني ما درتوش، نبقى نقلب الحويجات هكايا. والله الا كتغلبي على شغلك بحال هكايا ما كتخليهش يتراكم عليك. صافي غادا نطوي وغنرجع كل حاجة لبلاصتها ان شاء الله، وانتم معايا البنات. يا رب، أدعوك دعاء لا أعرف كيف أرتبه، فأنت تبصر الفؤاد وتلمس حاجة قلبي بيدك. فاللهم أياما كما أحب، وحالا إلى ما هو أفضل، وهما لا يبقى قائما في صدري، وفرحة ليس لها انتهاء. اللهم أمنياتي التي أنتظرها، اللهم طوق قلبي بعقود من الرضا والراحة والفرح. البنات، غادي نكمل هاد الحويجات هادو، وكما قلت لكم نرجع كل حاجة لبلاصتها. وشكرا لكم بزاف، والهلا يخطيكم عليا، الله يخلي لكم الصحيحة ديالكم. وبغيتكم البنات تدعيو مع واحد الاخت سميتها زهره، قالت لي عافاك نجوى قولي للبنات يدعيو معايا. الله ييسر لك امرك ويحقق لك ربي كل الامنيات ديالك. يونس كيضحك علي يا ربي الحبيب. عرفتوا شنو البنات؟ والله هاد النهار فريد من نوعه. قبيلة يونس علاش درتي فيا على الطاجين؟ ها قالك بغاة هي بمطيشه، وعاد دخل دابا بغيتيها بمطيشه. بغيت غير بمطيشه. انا قلت لك ساعة بقيت كدرتي بطاطا، وراكي عارفه بنادم تيكون تقيه صايم، تجي بطاطا شوية بزاف في الفطور. اجي بغيتي ديرها معايا قبيلة وصافي. والله الا البنات دخل عي كيدخل وانا وعارف الحاجة اللي ما كنبغيش انايا، هي يقول لي ما كتعرفيش ديري ديك الحاجة، هذيك هي النقطة ديال الضعف ديالي، تيقول لي ما تعرفي ديري والو. انا كنضرب تماره وكيقول لي ما كتعرفي ديري والو، تما فين كيطلع ليا الدم. ايوا الله يهدينا وصافي. صافي انا كيما شفتوا البنات راه غادي نطوي هاد الحويجات ونرجع كل حاجة لبلاصتها. وشكرا لكم بزاف على الوقفة ديالكم، والله شكرا على الدعوات ديالكم معنا، شكرا بزاف بزاف بزاف. والله البنات كلمات الشكر قليله في حقكم. الله يحفظكم ويحفظ لكم وليداتكم، تشوفوهم في اعلى المراتب، واللي كيتمنى شي حاجة الله يوفقوا ليها، والله يخلي لكم الصحيحة ديالكم يا ربي يا ربي. صافي هنا نشوفوا كنشير، ما عرفتش شيرت انايا هنايا. والله الا البنات حيد شي هادو شي زيوفه ديال البنات كيمسحوا بهم هذاك الصباغه، ومرة مرة كندوزهم ليهم، كندوزهم في ال potager، عاد كنديرهم في الماكينة، عاد كنصبنهم، راه لوحتهم ليهم باش يديرهم في المحفظات ديالهم، حيت هذيك البونجه كتولي حالتها وكتبقى هازه الماء، ماشي بحال الشيفون هكايا. صافي هنايا انا طويتهم ونرجع كل حاجة لبلاصتها هكايا باش نوض نحط الفطور. هنا راه صافي راه الشي هنا شنو وقع علينا البنات، راه ادنت المغرب وما سمعناهاش. تا طلع ولد لوسي باقا حنايا جالسين بلا فطور، قلت له واش ادنت المغرب؟ قال لي انا راه فطرت وطالع. عاد ما سمعناش الاذان فاش كان كيأذن. يا صافي البنات، وهنايا صافي راه غادي نوجد الفطور ديالي، راه واجد كيما شفتوا معايا، حاطاه غير فوق الطبلة، ونبدا نحط هكايا فين كناكلو، ولينا ناكلو هنايا صافي، ونديرهم هكايا. هاد الميكا كانت تجيني كبيرة على الميكا ديال الطبلة، ساعة صافي انا طويتها باش ما تجينيش هذا هكايا، باش ما تكرفصش ليا ديك التحتانيه حيت شوية غالية. وصافي هنا راه كلشي ناعس، آية وئام عاد نوضهم، والحريره ديالي راه كتسخن باش نحطها، والطاجين وبريريت ديال اتاي مع الزميته، والحمد لله اللهم لك الحمد. وحنا دابا ولات ما بقيناش نقدروا ناكلو كيف ما في الاول كاع. صافي وتا السحور ما غاداش نديروه البنات، حيت ما نكذبش عليكم باقي عندي المخمر اللي كنت درت معاكم ديك النهار، كنت درت 3 في النهار اللي كنت دايرة ال live، درت 3 درتهم في الفريغو وكنتسحروا منهم هكايا. صافي هنا راه ساليت الفطور، فضيت صليت العشاء، التراويح كنصليهم غير في الدار، والشفع والوتر حتى كنسالي البنات عاد كنصليهم. صافي هنايا راه غادا تنسخن الماء في البرمة وكنخوي في داك السطل، ونفعني في الصراحة مع كبير. وخا البنات راني مولفه هنايا كنغسل لهم، زعما ما كترول لا دنيا ما كتفزق ما والو. هذوك الحويجات اللي كيحطوا كندورهم على البانيو وكنغسل ليهم، وهذيك الجلدة هذيك كنفرشها هكايا وكنوقفهم تما كاينات وكنحك ليهم والله الا، وكنخوي عليهم الماء في البانيو. عرفتي ايه عجبتها التدويشه، قالت لك الله على راحة صافي. والشامبوان ديالهم وصافي يا البنات. هنا راه نبدا بايه، ايه كتحماق على شي حاجة ديال التدواش هكا يدوش، والله عزيز عليها تعوم، ما تكرهش كل نهار واخا شوية البرد. راني ساده الباب ديال ال couloir صافي، وراكم عارفين مع دابا عاي يدوشوا غادي ينعسوا باش الصباح غدا ان شاء الله عندهم القراية. انا راه فرحانة، وهنا والله ما شفتها البنات فاش كانت كتنقز، ما عارفين مشيت انا. عليكم البنات من بعد ما سالينا التدواش، عرفتي والله الا عييت، ولكن الحمد لله حيدتهم عليا، حيت نهار الحد كاع ما غسلت ليهم، كان شوية راسي دايخ. ها ايه ها هي ياك جاتك التحميمه زوينة الله يعطيك الصحة. خفوا عطيماتك. زوينة العومه في البانيو. كيحماقوا على البانيو ما يمشيو للحمام. راه شوية الحمد لله بدا يسخن الحالة البنات، دوشت لهم ونيت انا فزكت، قلت ندوش حتى انايا وصافي. ودابا راهم غادي ينعسوا، تنعسوا مامكم سهرتو حتى لدابا فيها النعاس. اي عيات وراوئه. كنت انا فيلم كنتي كتفرجي فيه؟ يلا كنتسناو ديك الفيلم تاع سلمى رشيد. بغاو يتفرجوا فيه، كتعجبهم سلمى رشيد. هانتوما البنات صافي، انا غادا نطلع هادو للسطح، راه فازقين باش ما يصبحوش دايرين الريحة هكايا، يضربهم الريح شي شوية. وغادا راني جمعت هادوك الماعن اللي في الكوزينة ديال اللي دوشت ليهم بيهم، غنطلع كلشي للسطح باش تصبح ليا الدنيا ناشفة. ويلا هالبنات اللي درتها ان شاء الله انا معاكم. يلا شكرا لكم بزاف. صافي يا البنات هنا راه ساليت الحويجات، بغيت زعما ندوزهم ساعة الليل، وراكم عارفين الماكينة كدير الصداع، قلتها الصباح وندوزهم صافي. ومسحت الكوزينة مزيان نشفتها، وبقى نزيد نعاودها هكا بتنشاف صافي. وغادا نطلع داك البانيو ودوك كما كنقولوا دوك الماعن اللي قضيت فيهم، نطلعهم السطح، كندخلهم هذاك بحال داير بحال البويت، كان دايرة مسمار تما كاينه، كنعلقهم تما، وتالي كاع اللي يحتاجهم راه كيهزهم هكا يدير بهم يسخنهم. والفطور درتو في هذيك ال salle à manger هكايا صافي يا البنات. هانتوما يا راه ساليت، وفاش كنسالي عاد كنحس بالراحة والله، بحال شي شده وكتجي من موراها الفرج. وحق الله فاش كتكون تابعك شي حاجة اللي هي شوية صعيبة، وصعيبه البنات باش تعومي البنات هكايا في البانيو وتخوي الماء وتولي هذا شوية قاصحة، ولكن الحمد لله اللهم لك الحمد. صافي راه هذوك الماعن تا هما راه هبطتهم، كنت غسلتهم الفوق وهبطتهم صافي ساليت. وهنا غادي نقول لكم السلام عليكم.